السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نفيناليزيو لا سيري نيميرو 1 اون utilisant l'exercice 10. L'interface graphique ديالنا هي هذه، غياليزي لو فورميلير سي الانترفاس عندنا هي. شنو فيها؟ نديرو واحد بتيت ديسكريبسيون على لي كونترول اللي كاينين في الانترفاس جرافيك. عندنا الفورميلير بحال عندنا واحد لا زون دو تكست شويه سبيسيال، اول مره غنشوف واحد الكونترول جديد سميتو ريتش تكست بوكس، وعندنا واحد المجموعه ديال لي بوطون دو تيب باتن، وغنحاولوا كلهم نديروهم في واحد الكونترول جديد سميتو فليو لايوت بان. دونك اليوم غادي نشوفوا ايتيد دو كلاس جداد، وحده سميتها ريتش تكست بوكس وحده سميتها فليو لايوت بان. اما لي زوطر حنا كنعرفوا ليهم مارش. دونك عندنا دو كلاس جداد، دو كونترول جديد. نمشيو نشوفوا لي كمال هاد لي كيس. Deuxième question. En utilisant l'événement le de l'objet forme, réaliser les actions suivantes avec le titre formulaire et le centrer le formulaire, ajouter une icône, la zone de texte en lecture seule, désactiver l'agrandissement et ainsi de suite. Troisième question. En utilisant l'événement clic de chaque objet button, réaliser des actions correspondantes. Quatrième question. En utilisant l'événement clic de façon générique de l'objet button, réaliser les actions suivantes. 3 ou 4, c'est-à-dire l'exercice, on va savoir par deux versions différentes. Question numéro 3, c'est la version classique. Question numéro 4, on va une version liée générique. Donc, on va savoir deux projets. Je vais le projet. Donc, deuxième visite. Exploiteur de solution. On a créé les deux projets. Un c'est exercice 10, c'est var 1, variante 1. Et autre projet, c'est exercice 6, variante. Donc, on a le variante 1, c'est la version classique. ولا فيرسيون 2 هي اللي غنديروها جينيك. تبعوا معايا. دونك نمشيو نحلوا الفورمولا ديالنا. هاتي. دونك نحلوا لا بواط اوتي نوجدوا المسائل ديالنا. نسيوها هي ارش. دونك شنو هو اول حاجه عندنا؟ هو نقلبوا على لو كونترول ريتش تكست. هذا غيكون هنا في البوان، وغنحاول نعطيوه ليسباس ديال الفورمولا تاعنا. هنا لا زون هذه كتسمى لا زون دو ريزولت ارتيفيشال ريزولت، هي الريتش تكست بوكس اللي تري ريتش تسموها زعما عندها بزاف دي مون اكثر من التكست بوكس. ملي كنقولوا لي مون سيتادير لي بروبريتي لي ميثود اي لي زيفينمون. من بعد غنقلبوا على الدوزيام كونترول اللي قلنا هو فلو. هذاك تبغي الفلو هذا سي ان كونتنور، هذا كيتسمى بحال الفورميلار. زعما ملي كنقولوا كونتنور il va contenir d'autres conteneurs. دونك الفلو لايوت كيسيو هنا هو براسو غنخشيو فيه كاع لي كونتنور. كتبغي ديبلاسي اجي لغايه هذا السامبول وعاود ديبلاسي مزيان. نعطيوه ليسباس كامل. نزيدو نكبر شويه الفورميلا لتحت. هادي هادشي اللي عندنا هنا. نبقى ندير هادشي. غنمشيو نديرو نبقى عندنا لوبجي لو كونترول باتن. نحاولو ننزلو غير واحد. لاحظوا معايا لو رول ديال هاد هاد لوبجي كونتنور فلو لاين. نبقى غير واحد الفورما اللي بغيت. مثلا بغيت على البوطو يكون في هاد الفورما. تمام. شوف معايا انا غنبقى ندير دابا غير كوبي كولي وهي كتكلف بالبوزيسيونمون. كوبي نبقى ندير غير كولي كتحط بلاصه. انا ما درت والو. كولي كتحط بلاصه كولي. هذا علاش انا خصني نكبرو شويه ما لقاش لي سباس كافي. انا لاحظ معايا غير غنديبلاسي غير شي شويه داك الفال هذا الكونتنور وداك لو كاتريام بوطون غيمشي فين شي بلاصه. حتى كتبقى تسلي فوق حركتو شويه صافي. دونك هو بحال قال لك هذا هو لي سباس اللي خصك تعطيه. هذا ماشي يكون. دونك هذا هو الفورميلا ديالي. من بعد اين فوق ديت تضربها. انا شحال عندي في كالكوليتريس؟ تلاحظوا معايا كالكوليتريس شحال من لين كاين. دو 4 بوطون. دونك عندي 1 2 3 et 4. هادو كاملين كاملين. دونك خاصني نزيد 3 لين. دونك ندير كونترول سي. ولاحظ انا غير ندير كولي هي تحت الراس. كولي بلاصه كولي بلاصه رابيدمون. الا داز كولي وما يلقاش ليسباس مشكل. خاصني نكبر الفورميلا ديالي شويه وغنمشيو لهادي الفلاوي ديالي باش المسائل عاد بقات لازم. مازال خصني نحس تحت حيت مازال عندي واحد البوطون هاد هنا. وغنزيدو غير ان سول بوطون كوبي ونسحب بوحدو لتحت كولي. خصني نزيدو هاد شويه لتحت. لازم هذا غياخد كاع هاد لاطاي ديال هاد الراجور تاعنا. شي شويه فورميلير بس
كارتي تيست. مزيان دونك دابا حاليا مازال ما درنا والو، دونك نمشيو نسميو دابا لي كونترول ديالنا ديال لاكسيون نيميرو. دونك عندنا الريتش نبداو من الفوق الريتش، دونك نمشيو نحلو لا فونيتر بروبي ديالنا وتيكسير. دونك هذه سي نمشيو لا بروبي نيم نيوها ار تي بي الريتش تكست. دونك مع هذه ما كاينش عندها التكست. نمشيو لهنا دونك شنو عندنا هنا؟ شوفوا لا لين 7 8 9 ديفيزيون. دونك نمشيو هنايا نبدا بلو تكست، نديرو تكست 7 نكملو كاملين ندوز هنا سي 8 هنا سي 9 la dernière c'est la division. Il faut insérer d'ici BTN 7. Donc, j'ai la propriété BTN 7. l'IHDA BTN 8. BTN 9. La dernière c'est BTN 10. Merci. Deuxième ligne. 4, 5, 6 étoiles. 4, 5, 6 étoiles. Donc, j'ai le texte. 4, 5, 6 étoiles. Le texte. 4, 5, 6 et étoiles. Donc, étoile, il y a la multiplication. On fait la propriété name. Hop. BTN 4. BTN 5. BTN 6. BTN prod. Prod, il y a produit. BTN prod. Vas-y. C'est la troisième ligne. 1, 2, 3 moins. 1, 2, 3 moins. Donc 1. 1, 2, 3 et moins. Allez, là, le propriété name. BTN 1. BTN 2. BTN 2. هنايا بس بيدي شوية. نبغي نسمي قلنا سي BTN 2. هنا BTN 3. La dernière, c'est BTN moins. BTN moins. Dernière ligne, donc 0, virgule, et donc 1, 2, 3. Et là, 0, virgule, je suis 1, 0, virgule. Donc là, c'est 0, 1, 1. On le texte, là, c'est 0, on fera le propriété. Donc c'est BTN 0. Là, c'est virgule. C'est BTN virgule. BTN virgule. Donc pour le texte, c'est virgule. L'autre, c'est clear. Le texte, c'est C majuscule. Donc par rapport, le PTN-C. La dernière, c'est le PTN+. En fait, on a la propriété texte, c'est l'opérateur plus. La dernière, donc le texte est égal. On a la propriété name PTN égal. مزيان. المهم نسميو هاد المسائل مزيان. كاينين غنحتاجوهم في الكود كامل. مزيان. شنو باقي؟ هادشي لي. نمشيو دابا نينيسياليزيو داكشي طالبينه في الفيديو. شنو كليكيو دو فوا على الفورمولا. دونك عندنا الاولاني. شنو نطلبو منا؟ دونك 1 10 بوان تكست égal double quote point virgule. Le copier-coller, le texte ديالنا c'est calculatrice. Copier.
CTRL V. Deuxième action, centrer le formulaire. Donc 10.center to screen. Centrer. Troisième action, ajouter une icône. Donc pour ajouter une icône, on met le string path égale double quote point virgule. Déjà je n'ai double quote. Donc rapidement ما نتعطلوش فيها. لأن خصنا نمشيو نجيبو le chemin ديال هاد الكالكولاتريس. Donc propriété copier. نجيو نحطو le chemin ديالنا هنا. Entrée. Le anti-slash. Le nom de l'image, c'est calc.ico. Donc, c'est calc.ico. ومن بعد غنجي ندير انايا زيس بوان لا بروبريتي ايكون ايكال نيو ايكون. ناخذ معايا هاد لو كونستركتور اللي بليزيور فوا سيرشارجي، سيدير هادوك 9 سينياتور ديفيرون، مي حنا غنستعملو غير هاد لا بريمير. مزيان غندوزو اون بارامتر اون شين دو كاركتير اللي هي لا باك. فوالا ça marche. L'action مشات. Donc ajouter une icône, la zone de texte est en lecture seule. La zone غيكون فيها غير l'affichage وغنمنعو l'utilisateur يسيزي لنا شي حاجه سميتها. Donc شنو نقولوا له c'est RTB. Donc c'est 10.rtb. La propriété déjà شفناها c'est read only. Read only زعما en lecture seule égal true. بولي مزيان. l'action هذه حيدنا. Donc choisir désactiver l'agrandissement du formulaire. Donc c'est هذه شفناها. Donc c'est 10.form border style égale form border style. C'est une énumération prédéfinie. وغنحتاجو واحد لا كونستانس سميتها fixed sign. هذه كتمنع اليوتيليزاتور يغوطي الفورميلير. ولكن اون فوا نساليوها ما تنساش انك تمنع له حتى باش ما يماكسيميزيش حتى الفورميلير. اذا لا بروبرتي سميتها ماكسيمايز شي حاجه بوكس ماكسيمايز بوكس ايغال وغندير له فولس. مارش. وهذا شوازيغ لا كولور بلاك بور توت لي زوبجي. شوازيغ لا بوليس هذاك الشيء غنخليوه نخدمو بالفلاتر ديال البروبرتي. دونك شي نديرو نيشان ديال نيشاليزيوه من هنا. دونك شنو عندي هاد لي بوطون كاملين بغيناهم يكونوا اون نوار لاريير ديالهم بالنوار. اذا نسيليكسيوني غير الاول وندير كونترول ونبقى كنسيليكسيوني جو كليك على تو لي زوبجي دو تيب باك ونعطيهم لاريير بلون كولور باك كالر 1 اللي بلاك. غنمشي لا بروبريتي هنايا باك كالر نقلبو على بيرسوناليزي باك. en même temps ونقلبو على الفور كالر pour colorer le texte. Le texte غنديرو en white. فور كالر نشوازيو لا كولور white. لازم ولا طاي نمشيو للبوليس. البوليس شنو قالك غرا و 14 تيليغرام. اوكي هذه هي انيسيال كالكولاتريس ديالنا هي. Ça marche. Donc, la conception de l'interface graphique, c'est ça. D'abord, on dézoule la programmation événementielle. C'est-à-dire, on voit qu'on dézoule. On a déjà donné le nom. D'abord, je vais d'abord chaque bouton de l'allée. Chaque bouton de l'allée. On gère l'événement, on clique à chaque bouton. C'est-à-dire, on clique sur les 7 deux fois. Ouais, un gestionnaire d'événements correspond à l'objet, les voies BTN. On va dire le bouton numéro 7. مزيان. دونك غنمشيو واحد بواحد. دونك بدينا بالسيت. اذا غنديرو 10.rtb.text ايكال دونك 10.rtb فينا نافيشيو .text لا فالور ايكال ونديروها سو فورم دو شين دو كاركتير اللي سي لا فالور سي حنا في البوطون سي بوان في. ça marche. دونك غنمشيو نجربو حاجه بحاجه باش نخدمو مع البروجي انتيليجون. ما نخليش التالي ما نعرف حتى الا وقع شي ايرور باش نعرف كيفاش نغوبيري لي ايرور فين كاين. دونك جيكزيكيت لاحظوا معايا شنو غيوقع. مزيان انا جو كليك سيغ 7 مزيان لاحظوا معايا. دونك هادي خصني نكبرو ونعطيوها شي كولور شكل.
Donc, si je retape sur 7, mais maintenant, ما كيفياش داك l'opération اللي faire. نرجع للكود ديال باش خصنا نديرو هنايا سي هنا خصنا نديرو بلوس ايكال. يبقى هنا اون فوا لاحظ معايا دابا ندير كونترول اس ونرجعو نكزيكوتيو البروجي ديالنا. اون فوا ليتيزاتور يصابي 7 يعاود يغوطايب سير 7 غتبقى غاديه هكا شاك فوا شحال ما مطاباس. هادشي اللي كنا باغيين هنايا. اونفان هادشي اللي دونك لاحظتوا معايا هادشي اللي درت لهاد البوطون دو ميم بور لي زوت بوطون كاع لي فالور نيميريك كاع لي بوطون اللي فيهم نيميريك 7 و 8 و 9 حتى الزيرو وحتى الفيرغول هادو كاملين غيكون عندهم لو ميم ايفير. غنمشيو نكبروا شي شويه هذا البروبيتي اللي منها. دونك سي ار تي بي نديرو لا لاريير بلون شي حاجه خفيفه باك كالر ديالها باك كالر بي باك كالر نقولوا ريكورد خفيف مثلا هاد الكولور هذا انكتيف بوردر وغنمشيو فور كالر كولور دو تكست نديرو هاد الكولور ونعطيو البوليس كلير مثلا غرا كونيكتور سيت. اوكي مارش. دونك نمشيو لويت دابا غير كوبي كول هادشي اللي درنا في هادي غادي كونترول سي انا في 7 8 كونترول في جو شونج 7 بار 8 هاي مكتوبه حداك لا فالور 8 بهذا اش سمينا هنا دونك بي تي ان 8 سيتادير هنا خصها تكون رجع ليفيلمون كليك على لا كونترول جو شونج 7 بار 9 رجع لنا دونك نمشيو ل 4 كليك دو فوا كونترول في هنا سي 4 كونترول في 5 كونترول في 6 كونترول في 1 كونترول في 2. هي لا ميثود كلاسيك باش هادشي كامل اللي كنديرو دابا من بعد غنديروه بأون سيل انستركسيون كونترول في 3 لا فيرسيون 2 عطينا 0 كونترول في et la dernière c'est la virgule contrôle V ونديرو في مزيان. دونك دابا نمشيو ليفيلمون سي كلير ساهله افاسي ساهل كدير هنا في بور كلير نديرو غير 10.rtb.كلير 10.rtb بحال تكست بوكس. هاد ريتش تكست بوكس غير الي ريش مي لا ميثود كلير بور افاسي لو كونتوني ديال لا زون دو تكست كاينه اون ميثود سبيسيال سميتها كلير كلير بوان فيرغول ونخليو الفوق يسمى نيت 10.rtb ونعطيو الفوكس هذا الكيرسور يبقى بوانتي على داك لاصون بوانتي. هادشي اللي كاين لابين. دابا ندوزو لي زوبيراتور اريثميتيك واحد بواحد. هاد الاربعه كاملين غيكون عندهم بحال دونك نبداو بديفيزيون. دونك شنو غندير هنا؟ دونك اون فوا كنختارو لوبيراتور بطبيعه الحال خصنا نمشي نديكلاريو. لاحظوا معايا الديكلاراسيون كيف شنو ندير. خصني نديكلاري لوكال نو غنمشي نديكلاري دو فاسون جلوبال ماشي حيت باش تكون عندي لي فاري هاد لي فاري يكونوا فيزيبل كاع في البروغرام كامل. ديما نختار دابل اكس فيرغول y virgule reste avec les opérateurs arithmétiques ce sont des opérateurs binaires. Donc on a besoin de deux variables x y pour faire l'opération. وبطبيعه الحال خصنا une variable de sortie باش نافيشيو الريزلت ديال l'opération arithmétique. هادو هما لي فاريابل. وبطبيعه الحال غادي نحتاجو بوان فيرغول ونحتاجو une autre variable de type char اللي غتستوكي لنا l'opérateur واش l'addition ولا la soustraction نسميوه opérateur ديال الديكلاراسيون. نحطو دابا لتحت حسنا ديفيزيون. ديفيزيون سيدي غنديرو اكس ايكال لوبيراتور الاولى اكس بطبيعه الحال غادي ستوكي لو كونتوني ديال لا زون دو تكست. لا زون دو تكست تيب ديالو سي سترينغ دونك خصنا حنا نكونفيرتيو فيغ دوبل. دونك دابل بوان فيرز اونتر بارونتيز 10 بوان ار تي بي تكست بوان فيرغول ومن بعد نشدو لوبيراتور لا فاريابل اللي ديكلارينا ونستوكيو فيها كاركتير سلاش حيت هادي لا ديفيزيون بوان فيرغول وهاد نافاسيو داك لا زون داك الساعه داك لا فالور اللي سيزيت بريسيدامون سي 10.rtb
RTB à chaque fois, c'est effacer, dire باش نعاوتاني نستعدو للدوزيام ارغيومون كبير. بوان فيديو. هادشي اللي كاين. دونك هاد لاكسيون هادي اللي درتها بوغ لا ديفيزيون سي دو ميم بوغ لي زوطخ اوبيراسيون لاديسيون لا سوستراكسيون اي لا مولتيبليكاسيون. سي انا غنمشي لهنا غنمشي نكليكي دو فوا وغندير غير كوبي كول تحت فين تحط هذاك بعيد هذيك غادي نهزوه كونترول اكس ونحطوه تحت منه احسن. بي كونترول بي وغنهزو هاد لي زاكسيون هما غنشونجيو غير لوبيراتور كونترول سي كونترول في. دونك شنو هو لوبيراتور اللي عندنا هنا؟ هنا كاين برودوي، اذا هنا غير لا مولتيبليكاسيون. وغنمشي عاوتاني هنايا غنمشيو لا سوستراكسيون 13 كونترول اكس كونترول في CTRL C et CTRL V. Je change la multiplication par la soustraction. Pour que c'est là. La dernière, c'est l'addition. CTRL C, CTRL V, on change la ligne par l'addition. Ça marche, donc c'est linéaire. باش نبقى لينا لاحظوا كاع لي زيفيرمون درنا لي ديجيت ديسيمو درنا الفيرغول ودرنا السي ودرنا لي زوبيراتور بقاتنا غير ايكال. جو كليك دو فوا على ايكال اون جير ليفيرمون كوريسبون ا لوبجي ايكال. دونك هنا بطبيعه الحال شنو بقاتنا الدوزيام ارغيومون غنستوكي فيه الايكغيك. حتى هي نفس الطريقه بطبيعه الحال عندنا لو كونتيني ديال la zone de texte de type string, c'est un convertir en double. Idem double, point, entre parenthèses 10, point rtb, texte, point virgule, وعاد داك الساعه عندنا هنا شوا ميتيبل. حيت هنا على حساب لوبيراتور شنو هو لوبيراتور؟ واش لاديسيون واش لا سبراسيون. يبقى هنا غنحتاجو سويتش. إذا هنايا دون لو كا او لوبيراتور لوبيراتور ديالنا ديجا شفنا في لونغاس هاد سويتش لمن كتصلح يا اما هاد لا فالور اللي كتكون اونتر بارونتيز يا اما خص يكون عندها لو تيب ديالها كاركتير او بيان اونتي. وفي السي شارب زاد لينا الشين دو كاركتير. دونك هاد لو كا في هاد لو كا اللي كنخدموا عليه غيكون كاركتير دونك خدام. اذا هنا ما غنحتاجوش هاد ديبونس بلاش عندنا لي كا باينين. دونك سي كيز دون لو كا او l'opérateur ديالي هو لاديسيون. لاحظوا درناها كيس دو بوان. دونك شنو كتكون عندنا الرس ايكال دونك سي لاديسيون الرس ايكال اكس بلس ايكغيك بوان فيرغول ونديرو بريك. دونك هاد لاني غنعاودوه بريك 4 fois. Donc de même pour la soustraction et les autres. CTRL C, CTRL V, CTRL V et CTRL V. Donc là, on a la soustraction là, moins, on a moins. On a le produit là, et on a le produit. Pour la dernière, c'est la division. On a la division. Une select switch. Là, select switch. Une fois qu'un select switch, on va stocker باش نافيشيو في l'écran. L'écran ديالنا هو ال RTB plus RTB.text égal الرس الريزلت ديالنا وغنكونكاتينيوها ليش سوا دو كود ولا اللي كنا حنا string point empty ديال لا ميثود كلاسيك. صافاش هادشي اللي مطلوب دابا. خلينا لي زيفيرمون كاملين. رجعنا هنا درنا كلشي كاع هادو كاملين درناهم كاملين 7 بيت هادو كاملين درنا البيت سي لي زوفير اتوماتيك مزيان. اون كومبيل اي اون اكزيكيت مزيان. جربو 7 ايطوال 2 ايكال داكور كلير خدام. نمشيو مثلا 500.5 موان 23.2 ايكال خدام. Ça marche. Donc, clear, sur 112 مثلا مو مثلا étoile مثلا 10 égal. ainsi. Donc, هنا الكالكوليتير ديالنا راه خدامين.
OK, c'est le vrai. Donc, tu as la version numéro 1. نمشيو دابا لا فيرسون نيميرو 2. لا فيرسون نيميرو 2 غنمشيو سي ديال ليكسبلوطور دو سوليسيون ديالنا لينا. دونك خصنا نافيشيو. هوب غنمشيو لافيشاج اكسبلوطور دو سوليسيون. غنمشيو لا فاريون 2. دونك نسدو هاد البروجي ديالنا نسوغارديو البروجي هنا ليكسبلوطور دو سوليسيون ديجا فير وغنمشيو لا فاريون نيميرو 2. لا فاريون نيميرو ياك كليكيو انا ديجا باش ما نضيعوش الوقت في لا كونسيبسيون اللي حطيت عليه ديريكتومون باش نمشيو ديريكتومون شنو عندي غنمشيو للكود دونك جو كليك دو فوا على الفورميلير لينيسياليزاسيون ديال الاول جو ريبيت داكشي اللي شفنا في سي 10 رابيدمون 10.h تكست ايغال chaîne de caractères si calculatrice calculatrice ندير شي وحده دي بروبريتي غنديرهم هنايا وشي وحدين غنديرهم ديريكتومون في اون سيزون لا فينيتر بروبري دونك لو تكست نديرو هنايا dis.center central center to screen rtb 10.rtb.read only equal true ça marche شنو باقي بقى لنا داكشي ديال ليكون بقى داكشي هي كاينه ليكون هنايا المسائل كلشي كاين لا داعي دونك ليكريتور كاينه لا داعي نزيدو هادشي مطلوب اون فوا اكزيكوتيو الكالكولاتير ديالنا باش نمشيو نديرو كي هنا هو البروغراماسيون ايفينمونس لازم دونك نمشيو سي هاد السيت دونك نمشيو شنو غنديرو حنا شكون اللي عندهم لو جيستيونور ديفينمون بارطاجي 7 شو غندير كونترول 7 كاع لي ديجيت ديسيمال 7 و 8 و 4 و 5 و 6 و 1 و 2 و 3 و 0 و الفيرغول يا هادو اي فوا غنمشي للبروبريتي فيكسي هنايا وغنمشي لهذا ديال ليفينمون نكليك على ليفينمون نقلبوا على كليك هاي وغنسمي شي فونكسيون غنسميها اف جلوبال دو فوتر شوا سميها كيما بغيتي اما لا فونكسيون جلوبال حيت غنديرو جوج دونك هي لا بريمير وغتكليكي دو فوا على هاد لا زون ممكن كليك دو فوا باش يديني ديريكتومون الجيستيونور ديفينمون دابا غنخدم بلا ميثود ديال جينيري وغنطلع لفوق نديكلاري لي فاريابل ديالنا اللي قلنا فاريابل جلوبال نحتاجوهم دبل اكس فيرغول اي فيرغول رس وفيرغول وما نساوش ستار اوبيراتور فوالا جينيريسيتي ديالنا فهمتي لازم انا شكون هو لوبجي اللي هو ريسبونسابل على ليفينمون اللي هو بارطاج هو السندر ديجا هضر على السندر شنو قلنا هذا السندر يستوك لا ريفيرونس دو لوبجي كي ريسبونسابل دو ليفينمون شكون هو لي زوبجي كي سون ريسبونسابل هما لي بوطون اللي هنا خصني نديكلاري واحد لوبجي باتن بي ايغال اون افيكتي له هذاك لا ريفيرونس ديال السندر غيولي شاك ريسبونسابل كي كليكي على ليوتيليزاتور هو الريسبونسابل على ليفينمون حتى باش كان ايغاليزي كنعطيه لا ريفيرونس هذا لوبجي بي بي غيولي نابورت كيل اوبجي بارمي هذاك لي شكون هما هذوك لي زوبجي هما هادو غنديرو في الكومونتير كاع لي بوطون هما لي بوطون اللي كنهضر عليهم بور لانستون شكون هما لي بوطون افيك اس شكون هو 0 فيرغول 1 فيرغول 2 فيرغول 3 فيرغول 4 فيرغول 5 فيرغول 6 فيرغول 7 فيرغول 8 et فيرغول 9 ونديرو اي فيرغول هو داخل بين 10 10 بوطون نقول 11 بوطون من 0 حتى ل 10 وما تنساوش لو بوطون فيديو هادو كاملين هاد بي راه كتستوكي مره زيرو على حسب شنو كليكا ليوتيليزاتور الا كليكا على البوطون زيرو هاد بي راه يستوك لا ريفيرونس ديال البوطون زيرو الا كليكا على البوطون هاد بي يستوك لا ريفيرونس اي انسي دو سويت الا كليكا على البي راه بي يستوك لا ريفيرونس ديال البوطون فيديو دونك شنو كاين هو هاد السنتر شنو هو التيب ديالو سي اوبجاكت وهنا لو تيب بي عنده تيب باتر بمعنى بي سي اون فاريابل دو سورتي سي ال كي امبوز لو تيب يعني شنو عندي انا في الكومونتير راه عندي لو تيب باتن ماشي شفناه بزاف في لوريتو اوف باتن اللي انفيريور ا اوبجاكت وبويس قلنا بلا لا فاريابل بي سي ال كي امبوز لو تيب بمعنى باتن بلا راه اوبجاكت اللي خصها تكون فيرسا فيغ باتن اذا هذا هو الفينومين اللي قلنا الكاست اذا خصنا نكاستي
Là, c'est la confession explicite. Donc, le développeur, il doit expliquer en écrivant le syntaxe, le syntaxe entre parenthèses, ou quand le type les petits convertis, on va des contrôles C, on va dire voilà, à sender, petit converti, à forcer ou les bases. Une fois forcéنا ولا عندنا مسائل دابا ممكن نخدموا السويتش نستعملوا السويتش ونقول له بي بوان تكست لو بي لو بوطون شاك بي داك لو تكست ديالو غنلعب على لو تكست لان ديجا سي شارب قلت لكم حيت بوان تكست شنو هو حطيت كيسير هنا هو لو تيب ديالو دو روتور سي سترينغ دونك هنا قلنا سويتش في سي شارب اون بو utiliser سويتش فالور افيك لا فالور ديالها هي شين دو كارت وغنمشيو نقولوا dans le cas où b.text زعما الا كانت بوطونه كيز chaîne de caractères c'est double quote هو 0 on va le 2 points donc je vais dire c'est 10.rtb plus égale 0 donc on va dire 10.rtb.text espace plus égale chaîne de caractères 0 point virgule ونزيدو بريك point virgule donc شحال مره غادي نعاودو هاد الانستريكسيون هاد الانستريكسيون غتعاود 11 فوا هما هادو وزع دابا راه خدمت انا 0 ودابا غنعاود بور 1 بور 2 سيدي غدير هاد لا لين 11 ديال لا جينيريتي بلا ما كونترول سي دونك غندير 0 درناه دونك جو في كولي 10 فوا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 et 10 دونك هنا غتكون هنا 0 وغنديرو هنا 1 هنا 1 وهنا 2 وهنا 2 هنا 3 وهنا 3 وهنا 4 وهنا 4 هنا 5 وهنا 5 6 6 7 7 8 8 9 et la dernière c'est la virgule هنا كيجمع لينا كلشي بغينا نديرو هنايا اوتر كا نديرو كان ممكن نديرو ديفولت نديرو شي ميساج بوكس ايرور ممكن ندير نديرو ما كاين حتى مشكل نديرو هنايا ميساج بوكس الا ما طاق حتى شي فالور ني زيرو ني كان واخا هنا ما يوقع والو لان ليفينمون لا بغيت نديرو غير ايرور tout simplement la boîte message box il est plusieurs fois surchargé دير فيرجول تعطيك عاوتاني هنايا قول له ايرور ولا مثلا هنايا مثلا ايرور اخر ايرور في لا باغ دو تيتر ونديرو له فيرجول ام هنا داخل لا فيرجول à l'intérieur troisième paramètre m button point نقول له yes now فيرجول ام نختارو الايكون ونقول له بوان ونختارو لا فالور ايرور نديرو بريك سويتش ça marche عاوتاني دابا غنمشيو لا فورماسيون جلوبال على من على لي زوبيراتور اريثميتيك دونك هنا نمشي للانترفاس دونك سالينا هذوك دونك شكون اللي غنديرو لهم عاوتاني هذا وهذا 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 دونك هادو كاملين غنديرو عليهم عاوتاني حتى هي لا جينيريسيتي سيدي غنكليكي على هذا كونترول 2 et 3 avec les opérateurs arithmétiques غنمشيو بنفس الطريقه فين غنمشيو بروبريتي وغنمشيو جو فيكس ونقلبوا على ليفينمون كليك ونسمي une autre fonction f underscore global ونسميها deuxième fonction. Je clique deux fois ويديني le gestionnaire d'événements qui correspond à المجموعة. دونك شنو غنديرو؟ هنا نفس الطريقة هما سوتون دي بوطون إذا هادشي كاين فاهمين دونك جو انستونسي واحد جو كري اون فاريابل دو تيب باتل ونافيكتي لها لوجي سنتر وهادي هنا ما نتعطلوش ونديرو الكارت ديالنا ونهزو لو تيب باتل كونترول سي كونترول ماشي عاوتاني سويتش تاني سويتش شنو عندي هنا
switch quoi? C'est b.text. b.text. Chaîne de caractères. On va au case dans le cas dans lequel la chaîne d'IELI, puisqu'il y a le point texte, ça veut dire double compte. Parce que l'opérateur division. 2 points. De x égale, et on convertit le contenu du texte. Donc c'est double point pers entre parenthèses 10 point rtb point text point virgule. On affectait virgule l'opérateur DNA affecté le caractère op. Le caractère op affiché, c'est une division, on a la division, point virgule. On effaçait le contenu de la zone de texte, c'est-à-dire rtb.clear, point virgule, au brique. Point virgule. Donc là, c'est point virgule. On a le 10 point. Donc, chez les l'opérateur de la division, de même pour les autres. Maintenant, CTRL-C, je vais coller 3 fois. Donc, 1, 2 et 3. Donc, il y a la multiplication. Aujourd'hui, on va changer l'opérateur étoile. On va dire l'addition. On va changer l'addition. On va dire la soustraction. On va la soustraction. Ça marche. Donc, il y a la généricité des règles. Les autres arrêts copier-coller, c'est نفس الطريقة. Donc, شنو بقى لينا؟ نرجعوا هنايا. Donc, c'est linéaire 2. Donc, شنو بقات لنا égal au C. أنا بغينا نمشيو للسي ديال effacer. غادي donc نحيدو هنايا وغنمشيو نكليكيو دو فوا. Donc, là, c'est simple. نمشيو هنا ونديرو voilà. C'est x égale c'est double point pers entre parenthèses 10 point rtb texte point virgule. On stocke fait l'opérateur op 10 point clear. شنو درنا هنا؟ قلنا هذه clear effacer. شنو فيها 10 point rtb point clear effacer rtb point clear. On a fait le focus sur l'équipe 10.rtb.focus. L'objet là, l'objet pattern C, pour effacer l'écran des résultats. Donc, ce baquet, c'est une C, baquet égal. Donc, égal, là. Donc, on dit égal, copier-coller. Donc, si Y égal, je convertis Y, c'est double point pers entre parenthèses 10 point rtb point text. Entrée, on dit le switch. C'est opérateur de nom. Dans le cas opérateur, on a une défense de personnage. Il y a ممكن نديروها ممكن ما نديروهاش. Donc, نديرو غير case plus. هنا في le cas. Donc, dans le cas où l'opérateur il stocke le caractère plus. Case, on a غير caractère dans l'opérateur plus. 2 points. On dit le res est égal à x plus y. X plus y, point virgule, brique. Point virgule. Vas-y, on a de la ligne, on copie 3 fois, CTRL-C, CTRL-V, CTRL-V et CTRL-V. Donc la soustraction, c'est vrai, on a le moins. Le produit, c'est étoile, une étoile. Là, c'est la division. On a la division. Une fois c'est le switch, maintenant, je vais afficher le résultat de 10.rtb.text est égal au résultat de res
on concaténera ما انشي الفيد باش تكونفيرتي الدوبل vers chaîne de caractères donc string.empty ou bien كما قلنا غير double quote point empty هي لا دوزيام فيرسيون empty هادشي كيفرق صح تما هي لا جينيريسيتي هنايا اللي كيهمني هما هادو واحد دي بوطون عندنا 4 بوطون حنا اون جيري شاك ايفينمون بوحدو لا ميثود كلاسيك جمعنا كلشي في اون سول انستركسيون هاد الكود كامل اوبتيميزا لنا 4 جيستيونير قدمنا ان سول جيستيونير او ليو دو 4 وعاوتاني هنايا لاحظتوا هذا لو بليز امبورطون هو هذا هنا كاين لي زوبيراتور كاملين اللي استعملنا من الزيرو حتى هنا ديال الزيرو حتى هو هذا الاشياء هاد الجيستيونير ان سول جيستيونير اللي سميناه اف جلوبال ان بحال درنا حنا بحال اوبتيميزينا 11 جيستيونير chaque bouton كنا درنا ان سول كنا درنا غير اون سول فونكسيون في جلوبال وخدامه المسألة كيفين هنا غتعطينا نفس الريزلت نمشيو اسيدي كومبيلي ولا اكزيكوتي ونشوفو حتى هنايا درنا 71 ملتيبلي بار 2 ايكال ريزلتا كلير قدامها 23,5 موان مثلا 2,1,1 ايكال قدام المسائل سؤال كلير 78 moins 2 égale et ainsi de suite. C'est-à-dire calculatrice ديالي. Donc l'objectif il est atteint. Donc Inch'Allah, vidéo جاي on va entamer la série numéro 2 إلى ذاك الحين. نلقاو Inch'Allah في الفيديو الجاي et au revoir.